سويتي لي اياه يا مرتي؟ يلا عيني، ما ضل شيء، ما ضل شيء، بس هسه صعدهم وياي حتى نشرهم على السطح. شنو؟ انا اصعد اشر هدوم على السطح؟ ايه، شكو بيها؟ بعدين هي هدومك وهدوم الجهال، قبل منين جايبتهم اني؟ يا ادري يا مرة، اذا شافوني اشر هدوم على السطح، هاي بجراني اذا شافتني مو تطقني بهالوله. ولويش عيني؟ قبل الناس ما تساعد بالبيت تبطل. آه. واي واي، ابويا يغسل هدوم. اسكت، يغسل هدوم. وهسه اطلع الاصدقاء اقول لهم ابويا يغسل هدوم ويا امي. ايه، واحكي مدام، شكو عليك؟ شنو هذا الحاف هذا؟ شنو مال البلوز مالي هذا؟ الله اكبر، شوف الغسل يطلع غير حلو. اقول ليش؟ فدوه يرحم والديك، هاي شغله منهلكه ثاني، الله يخليك، منذبحه ثاني، وين تلقين هيك غسالة اوتوماتيك وفيلم بالالوان؟ حقك عيني حقك، بس انا شو اسوي للغساله اللي عطلت ونكتت بي؟ كانت ايدي ورجلي، وانا كنت اشيل هم الغسل الهدوم. يلا هي تغسل وتجفف، يلا شو تسوي؟ لبيها براسي، مو صلحتها مرتين. اي عيني، انا ما قايله شيء، صحيح انت وديتها للمصلح وصلحتها، بس مو المصلحين الله يسلمهم ويكثر فلوسهم، شغلهم كله غش. الغسالة يمه تشتغل مثل الورده، احنا نجيبها هنا تشتغل لها يوم يومين وتعطل، عبالكم موقتيها. شنو؟ بوري مكسور بهذا الطشيط والله اتخبر عليه. يلا عيني يلا خلص بسرعة يلا. المصلحين صدق الله يكثر فلوسهم، اشهامهم يوقتوها للحاجة توقيت، يمهم مثل الساعة هنا تخرب. عبالهم الفلوس اللي ياخذوها لاقيها بالدروب، ما يدرون دنقصها من لقمتهم ونخليها بجيوبهم. بس يلا ابو المثل يقول اللي ما يسوق مرضعه ضرب العصا ما ينفعه. لا عاب حلقك ودود، اقول لك ودود انت منين تحفظ هاي الامثال كلها؟ من بيبيتي الله يرحمها. الف رحمه على روحها، احكي لي السالفة. فد يوم دا اصعد على النخلة مال الجيران دا اقطع تمر. شلون برتقالي يخبل، فصعدت على النخلة كان شافوني الجيران، مو شافوني جو اشتكوا على ابويا، ابويا تدرين الله يرحمه كان مدللني ويحبني، دز علي بوكسات وشلاليق ودفرات، هلكني قتل. اي كان مدللك. اي قال لي ايش صعدك فوق النخلة؟ قلت له بعد ما اسويها بوكسات دفرات. فبيبيتي حتى تفض الاشتباك قالت له يلا اللي ما يسوق مرضعه ضرب العصا ما ينفعه، خطيه الف رحمه على روحه، دفرني اخر دفره وكان يوقع ويموت. اي هم اهل قبل حكيهم كله بالمثاقيل، كل حكاية وياها مثل، اي مختصر مفيد. اي شنو؟ نادر ماما روح شوف منو بالباب. لطافة واقفة بالباب. شلون لسان؟ ولك روح انت شوف منو بالباب بالعجل؟ حرك. يلا امشي يلا يلا. اقول لك اخاف يجون العالم ويشوفوني بهالوضعيه المبهدله هذه. هلا وش مسوي العين احنا؟ بايقينا بوقه؟ مو البيوت اسرار يا بنت الحلال. بابا بابا. ها منو؟ رجال مريا بالباب يريدوه. ها ما عرفتوا منو؟ لا ما عرفت. اقول لك اخاف يجينا خطار واحنا بعدنا الهدوم ما مكمليها، تشوف شلون حاط اسود. زين زين هسه اروح هسه. يلا. ان شاء الله لقيتي لها الشغلة يا مرة. الله الله. العفو تفضلوا. اشكرك، انا اسف على الازعاج. اخي بالعكس كل ازعاج ماكو، امر خدمة. الحقيقة والواقع احنا جايين من الرمادي. اهلا وسهلا. على بيت ابو قيس. جيران. اي جيراني. اي اني ابن عم اللح. يعني ابن عم اللح اللح؟ اللح اللح. اللح اللح. لا تلح. اهلا وسهلا. اهلا. تشرفنا. اهلا وسهلا تشرفنا يا مرحبا، زارتنا البركة. اهلا وسهلا، تفضلوا تفضلوا عيني، تفضلوا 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 يا اهلا وسهلا. تفضلوا اهلا وسهلا، اهلا اهلا يا اهلا بكم، زارتنا البركة. اشكرك عيني اشكرك. الحقيقة والواقع دقيت الجرس ما حد جاوبني. نعم. الباب مسدودة. بلي. سالت جيرانه بالهناك. اي بصفهم. اي ما انطونا خبر. قلت عسى ولعل انتم تعرفون وين راح. لا نعرف، هم سافروا للحبانيه 3 ايام واليوم الثالث. اي نعم، هم لان قبل ما يسافرون وصونا واليوم يجون ان شاء الله. ونعم الجار. يعني الحقيقة والواقع اني لو اعرف رايحين للحبانيه كان رحت وراهم. هسه شو تقولين؟ نروح وراهم للحبانيه؟ كيفك؟ زين نرجع للرمادي. كيفك؟ نقعد بفندق وننتظرهم. كيفك؟ هسه شو نسوي؟ كيفك؟ قصدي العفو، يعني عليش تروحون للرمادي؟ نعم. وللحبانيه وتروحون للفندق؟ يعني لا. شنو يعني نظل واقفين؟ لا حبيبي، لا لا لا، خليكم بعيوني. هذا البيت تقعدون به، تنتظروهم وترتاحون الى ان يجون. اشكرك، بس مو خاف زحمة عليك. لا، هاي شلون تقبلها انت؟ احنا نعرف الاصول. نعم. بعدنا نعرف تقاليدنا يابا. صح. الحقيقة بيت ابو قيس جيراني واخويا. ما طول انت ابن عمها، انت هم اخويا. هسه اني اذا اجي للرمادي واصير بهذا الموقف تخليني حاير؟ اخليك بعيوني. ايه، مو اعتبار اني قطره. تفضل تفضل يا مرحبا، تفضل تفضل. يا تفضل. هلا. تفضل. يعني مراتب الجماعة هذول جو علينا قرايب بيت ابو قيس، هذا ابن عمه وجايين من الرمادي، يرحم والديك قاعد يم المريه. مو خوش صدفة وبهاي الهدوم المقومه. هاي بسيطة، مو مشكلة، ترى الجماعة جايين وعيب، لازم تقعدين يمهم. ترى بيت ابو قيس ما يتعطلون، والجماعة هم ما راح يتعطلون عندنا. هلا جاي هاي الحبانيه، لازم نسوي الواجب، يرحم امك. ما يخالف عيني، هي هاي من الزينات. اقول مراتب استعجلي فدوه، اقعدي يم المريه. مراتب يجوز الجماعة ما متريقين. معقولة يطلعون من بيتهم بلا ريوق؟ لا، انا قصدي يعني من تقدمين الشاي قدموا وياه فد شيء. زين، اقول لك اخاف بيت ابو قيس ما يجون. لا لا، ما يتعطلون على جاية. افرض ما جوي. مو مشكلة، نسوي لهم غدا، جدر التمن الطابخي وجدر المرقه، الله يصير غدا. هاي هي. بابا. ها. هم هذول الناس قرايب جر؟ لا وليدي، مو قرايبنا، بس اي ناس يجون عندنا ضيوف وليدي لازم نقوم لهم بالواجب. يلا عندي رتوبه، راويني شطارتك، يلا ابويا. اي ما يخالف عيني، بسرعة، ما بسرعة. يخالف، بس اروح ابدل هدومي اول مرة. يلا عيب اطلع يلا، الله هالشكل. يقويك، يلا عيني. هاي شنو؟ هاي منو مزينك؟ غير انت يا بابا. اني؟ لا، خوش زيان. تفضلي عيني. زاد فضلك داده. العفو عيني. والله اليوم احنا زبرناكم في بيا. لا عيني لا، جيتكم على العين وعلى الراس. ايه، الله يخليك ويخلي صاحب بيتك ويخلي جهالك. الله يخليك، عود عذرونا من التقصير، ترى جيتكم صارت على غفلة. لا والله ما قصرتي، بيت العامر ان شاء الله. الله يخليك. خالة، انت بيتكم بالحبانية؟ لا عيوني، لا مو بالحبانية، لازم تحبين البحيرة. ايه، ابويا اخذنا الها، بس انا ردت اغرق، اخويا نادر دفعني عليها. شوفي شو ملعونة يعني، لا تعطيها وجه، ترى هذه تثبرك بالاسئلة. لا لا، مبينة شاطرة وحبابة. الله يخليك، تفضلي حبيبي. شكراً تفضلي. عيني. تفضلي عيني، تفضلي. قبل الجار حار الجار وصدق. بسم الله الرحمن الرحيم. اي غريب ما يقدر يفوت للمحل، واهل المحل واحد يعرف الثاني. بس هالايام موضة جديدة، كل واحد قافل باب بيته، يعني مثل الاطرش بالزفه، كل شيء ما يعرف عن جيرانه. صحيح، ابو ايش الله يخليه؟ ابو محمد. ابو محمد، شوف ابو رشا. بنتي الصغيرة. ما شاء الله، الله يخليها. تقدر تقول ابو علي هاي ضريبة الحضارة. يا حضارة يا ضريبة، يعني الحضارة تقول لك انت يا انسان ما تحتاج لاخوك الانسان. ايه، يعني غصب عليك يجي يوم انت تحتاج جارك بالفرح بالحزن. شوف ابو ايش الله يخليها؟ ابو محمد. ابو خليل. محمد. الحقيقة والواقع. اجيب لك مثل، قبل الحرامي اذا راد يبوق فد محله، الحرامي خو ما يخابرك، لا يجفت راسا. فهذا الحرامي اذا ما لزم باول المحلة يلزم بنص المحلة، اذا مو بنص المحلة يلزم بتاليها. ليش؟ لان كل واحد بالمحله يعتقد بان هذا الحرامي جاي دا يبوقه الى بالذات، فالمسؤوليه عامة. بس هذا الشيء اللي تقوله موجود هسه، بس وين؟ بالمحلات القديمة موجودة. احنا بالحقيقة ابو ايش؟ ابو محمد. ابو سعيد. احنا ابو محمد. إيه، موجودة بالمحلات القديمه، بس يا حبذا ايضا لو تتواجد هاي الظاهرة بالمحلات الجديدة تصير احسن. اي صح، بس بابا، بيت عمو ابو قيس جوي. الحقيقة والواقع انا تشرفت بمعرفتك والقعده وياك تحلى. يا مرحبا. يا اهلا وسهلا. نشكر اجداده. يا هلا كل ومرحبا. عام. يا هلا ومرحبا بكم. هاي ايش بيك قاعدة تدورين؟ ترجيتي ماكو. ترجيتك؟ اي دادا، ما ادري وين راح مني. دادا، اخاف مقعد من عندك بغير مكان. يا دادا لا، شو يوقعهن؟ انا متاكدة انه برغي مو كليبس. بعدين ها تذكرت، انا من غسلت صار عليها صابون وخليتهن على المغسله. اي دادا، اي ابني هشام اللي انطيتيني الخاوي. المغاسل. ها دادا. ماكو. دادا، اذا عندنا بالبيت ما يضيعن. لعد وين دادا؟ انا متاكدة هنا بالبيت، انا من غسلت خليتهن هنا على المغاسل. اقول دادا، اخاف الجهال اخذوها راحوا يلعبون بيها. هي طوبة يلعبون بيها، قصدي لطافة لطافة. ها ماما. تعاي ماما، تعاي حبيبتي، هنا تراكي مال خالة على المغاسل، اخذتيهن؟ لا ماما. لعد وين صارت؟ ودود، ودود، هاي تدور جوا ال counter، ودود. دا اسوي بنجر، ايش دا اسوي؟ غير دا ادور على كراسي المرة. هالذوق، انا وجالة تراكي جوا ال counter، اصلا هي حتى المطبخ ما دخلت. جهال يجوز عبالهم تراكي طوبة ودا يلعبون بيها باب المطبخ. ودود، والله شافوه بالعين لو بالعقل، يعني معقولة هي هالشكل نزعت تراجيها وغسلت وقامت على المغسلة وطلعت وبعدها ما قعدت. لا قابل، المرة تكذب. لا ما تكذب، بس يجوز هي ناسيتها بغير مكان. مراتب مراتب، آخ آخ، أنا نشف الدم بوجهي، نشف الدم بوجهي من قالت يابا التراجي ضاعت عندكم. مراتب، العالم شو تقول علي؟ اجوا عنده خطار وباقوا تراجي مرتهم. احنا ما باقين. بس التراجي هنا ببيتنا. واحنا دورنا البيت كليته وما لقيناها. بس هسه احنا متهمين. اي هسه وين ما راح تقعد، وين ما راح تقوم تقول يابا بيت ابو نادر باقوا التراجي مالتي، من يصدق احنا ما باقيين التراجي؟ اوف اوف، والحل شلون؟ الحل؟ اقول هي التراجي ايش قد وزنهن؟ مش مدريني، اصلا انا ما باوعت لها اذا هي لابسه تراجي لو لا. ايه معقولة مريه ما تباوع على مريه؟ اي كان شاد ربطه. كان شاد ربطه، يعني بين مثقال. والله شو اقول لك؟ ودود، شنو قصدك؟ قصدي واضح، منا للمغرب اذا ما بينت التراجي اخذ اذاناتك، هي اخذ التراجي من اذاناتك وانطيها التراجي بدالها. هلو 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 عيني هلو، انا تراجي ما انطي. بعد شو يقولون علي العالم؟ ابو نادر حرامي مال التراجي، اجوا الخطار عندهم وباقوا تراجيهم. اني لو ابيع المحل وابيع البيت اشتري لها تراجي، انا حرامي تراجي. اوف ربي اوف، شنو هالمصيبه هاي؟ استاذ، انا اسف واعتذر لان صرت امامكم بموقف محروج، فارجوك تاخذ هذني التراجي مكان تراجي زوجتك اللي ضاعت. ارجوك ارجوك تقبلهن. لا تلح. لازم تقبل. هاي شنو؟ هاي تراجي مكان تراجي زوجتك الضاعت. خليها بجيبك. اي بس هذا حقكم يا عيني. لا مو حقنا. تدري ليش؟ ليش؟ هاي التراجي ذهب. اي نعم ذهب. تراجي زوجتي الضاعت مو ذهب، شبه. شبعت.